هغه زمزمې د قرآن هغه ولولې د قرآن وموږ تاسو ته راواورئ. وأما الآن وفي الختام، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: زينوا القرآن بأصواتكم فإن صوت الحسن يزيد القرآن حسنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يتغن بالقرآن. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان والإسلام، الآن نتمنى من فضيلة الشيخ علم من أعلام القرآن وصفير من سفراء القرآن، فضيلة الشيخ القارئ المقري أحمد محمد الفرحاتي، القارئ بجمهورية مصر العربية وجمهورية مصر العربية والعالم الإسلامي، أن يتفضل وليقرأ علينا ما تيسر له من القرآن الكريم، فليتفضل مشكورا. نعرة تكبير، نعرة تكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله، جميل جدا، حياك الله. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول
حياك الله، ما شاء الله، ممتاز جدا. وليدبروا ما علوا تتبيرا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم أحسنت، ما شاء الله. جميل يا أيوة، شيخ. ما شاء الله، ما شاء الله. عزك الله، ما شاء الله. فإذا جاء وعد الآخرة لنسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. الله أكبر، نعرة التكبير، نعرة التكبير. قرآن شيخ أحمد محمد الفرحاتي. جميل يا شيخ. وليدبروا ما علوا تتبيرا. ما شاء الله. إن أحسنتم لأنفسكم، ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنت. وإن أسأتم فلها، الله وإن أسأتم فلها، وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك يا أستاذ، ما شاء الله، جميل جدا، ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وليدبروا ما علوا تتبيرا. ما شاء الله. ما شاء الله. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها. إن أحسنتم أحسنتم
أنفسكم وإن أسأتم فلها. الله ما شاء الله الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله الله. وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا أول مرة. الله ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله. ناري تكبير ناري تكبير. حياك الله ما شاء الله يا أستاذ. وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم ما شاء الله. وإن عدتم عدنا وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله بارك الله فيك يا أستاذ. جميل جدا ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. نورت قلوبنا يا مولانا. والله نورت الشباب بالروايات المختلفة ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
أحسنت يا شيخ. جميل جدا ما شاء الله يا أستاذ. ما شاء الله جزاك الله. ما شاء الله ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. ما شاء الله ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. ما شاء الله بارك الله فيك يا أستاذ ما شاء الله. أحسنت الله يزيدك ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. أوصيك ما شاء الله جدا جدا ما شاء الله ما شاء الله. لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. ما شاء الله. بارك الله في حياتك. جزاك الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ما شاء الله يا أستاذ ما شاء الله. يا شيخ. جميل جميل. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ما شاء الله ما شاء الله جدا يا أستاذ ما شاء الله ما شاء الله. الله فيك. ويخرج له يوم القيامة كتابا ويخرج له يوم القيامة كتابا
الشيخ محمد أحمد الفرحاتي. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. تكبير نعم تكبير. عظمة القرآن. بارك الله يا أستاذ. مرة ثانية يا أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله بارك الله جميل. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
شيخ أحسنت. فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. ما شاء الله سيد يا شيخ ما شاء الله. نورت قلوبنا يا أستاذ، ما شاء الله. ما شاء الله. والقمر إذا تلاها. ما شاء الله. والنهار إذا جلاها. جميل يا شيخ. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. ما شاء الله. نرى تكبير، نرى تكبير. عزمة القرآن، شان القرآن. ما شاء الله يا أستاذ. سيد يا شيخ. سيد يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. ما شاء الله ما شاء الله. والنهار إذا جلاها. ما شاء الله. والليل إذا يغشاها. ما شاء الله. والسماء وما بناها. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما نورت قلوبنا نورت قلوبنا يا مولانا. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وما طحاها.
فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله العظيم. حضرات अपने जगहों पर तशरीफ रखें। इख़्वत الإيمان والإسلام كنا مستمعين لتلاوة مباركة طيبة أنها علينا فضيلة الشيخ أحمد محمد الفرحاتي من جمهورية مصر العربية وخارج العالم الإسلامي. نتقدم للشيخ لأن الدعاء هو العبادة. فسنون دعاتي ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الأولين، وصلي وسلم وبارك على نبينا محمد في كل وقت وحين، وصلي وسلم وبارك على نبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.